السلام عليكم. سيعرض برنامج مداولة لهذه الحلقة قضية من قضايا الجنايات. يستفاد من محاضر الضابطة القضائية أنها أشعرت بضرورة الانتقال في شأن جناية إضرام النار عمدا. لنتابع. بسم الله الرحمن الرحيم. باسم جلالة الملك نعلن عن افتتاح الجلسة. ملف عدد 12 على 2009. المتهم سمير بن علي، يؤازره الأستاذ شاكر أبو شعيب. الشهيد سعيد بالكبير. على الشاهد مغادرة ديال القاعة حتى ناديو عليه. سمير بن علي، انت متهم من اجل جناية اضرام النار عمدا، الافعال المنصوص عليها ولا العقوبة ديالها في الفصول 581 من القانون الجنائي. اشنو كتقول حول المنسوب لك؟ لا نعم السيد، هادشي ما كاينش. ونهار 12 يناير في هذا العام فين كنتي؟ ما عقلتش نعمس، ما عقلتش فين كنت. كيف هي العلاقة بينك وبين العائلة ديالكم وعائلة عيسى بن العربي؟ وما نعم سيدي جيراننا. ارفع صوتك. وما نعم سيدي جيراننا. كانوا مجوجين بخواتاتي بجوج وطلقوهم، ومن تما بداو المشاكل. يا تي فين هذا تاي اللي غنشربو؟ امتى؟ تلاش من وقت. يا ويلي على العيالات كي دايرات. يا ودي يا ودي. انا زعما جيت نشوف اش فيكم ما يتجمع. الساعة لقيتكم جلس ناقصين العواد بالله. يا مالك اختي جاية تعايرينا؟ قولي على السلام عليكم، واش باغا تشبعي فينا معيار؟ او اش بغيتي عندنا في دارنا؟ داركم هادي راه دار الوراثة. ونوض يعطينا رزقنا اللي كنسالوك مده هادية هاد المراة ونعلي الشيطان. ايه دار الوراثة. الله لا خديتي من عندي السنتيم الريال ما تشوفيش من عندي، طايره للسما ونزلي للارض. ماشي حرام عليك، هادي راه دار الوراثة وكتاكلي مال اليتامى. حلي اش كتنزلي مع قرجوتك يا هاد المراة. مال اليتامى؟ انت كتعرفي شي يتامى؟ الله ما تاخدي من عندي الريال واللي في جهدك ديريه. واش باغا تفقصيني في هاد الصباح ولا شنو؟ لا الفقصه راه نازله عليكم بلا ما حاسه وباز. والله الا وجهك صحيح دابا كلامك من الاخر. والله لا بقات فيك وليني فين نجيك انا مشيت. واخا واجي قطعي لي راسي سيري الله يعطيك الدل ما حد رخيص. اي هاي هاي جميل كنت بنضيب. ناديه فين الوليد؟ يلا انا كنصايب وانت كتخسر سمير. هاني فين الوالدة؟ امك مشات عند ديك مسخوط الوالدين لدارها. تفهمتش ليا اللعبة ديال دارها، راه دارنا هذيك ماشي دارها. ما غتولي دارنا حتى يخرجوا منها هذوك القروده. واخا سميرة فين هي؟ كترضع وليدها في البيت. وداك الشيء اللي كيتخشى في الوجه شكون اللي مكلف به؟ ما حتى انا راه كنموت بالجوع. تكلفي. لا انا نمشي نعيط للوالده هادشي تحط لينا. بيني ليا. ايه ارجوك. شوف عيسى، انا راه دابا باقا مراعيه ودايره بحساب الجوره ودايره بحساب الدم، وهادشي ماشي باش تطلعوا نتوما فوق ريوسنا وتدليو رجليكم. صافي ساليتي. اجياه انا راه ما كنعرف لا امك ما كنعرف خوك، انت كنعرفك انت اللي مكلف بالكرا. انا زيدي لي على امي وعلى اختي وعلى خويا وعلى جده وعلى طاسيتي كلها، انا ما مكلف حتى شي كرا. صافي يلا ما فرقنا، يكلي بيناتنا فرقنا وحجر العافية عطيونا بالثقة وميكو علينا البشر. اجي امي اجي اجي دريك الصداع، راه حنا ما غنقدوش عليه، حنا راه ماشي ديال الصداع. بنيتي واش كاين شي صداع قدكم؟ سميرة سميرة. مالنا راه كنعس في الولد. ايوا سمحي لي داكشي ناري ما كتبدلش يا خويا. بلاتي صبر شوية تنجمعوا كنا على الماكلة. باش نبقى نتسنى فيكم، انا راه داير مع صحابي باغي نمشي نقرا. فين هي ناديه؟ راه مشات تكلم امي، راه بقات هي وياها تما. تكون هي مع هذاك مسخوط الوالدين ديال الطهارة. بلاتي نفرجك فيها. سيري بيني ليا سيري. اجي اجي. مالك مالك؟ وقص ما تنسيش خوك الله. ها ادوي يا تريكه العراق يا تريكه الحفا يا تريكه الناقصة. هضروا. راه ما غنديرش راسي في كطويره، راه ماشي قدك انا، عطيني اتساع. لا ما ديري راسك الطويره تعوجي عليا في فمك. سيري قلبي على شي طرز. وعلى شي خياطة، على شي journal قريب بحال لالياتك، وتي النهار وما طالتي مقابله تبرقيق من الشراجم والتحنزيز من الدفف. لا كان شي واحد اللي خصو يقلب على شي جريه هي تي، وسيري لا ديريش راسك هاد الدريه صغيرة عليك ماشي قدك. سيري سيري لا تصلتي سيري البرشا. امي بغيتي نجيب لك شي شواي وشي نجيب لك شي تقدير، وشو الفلوس موجودة الوالدة، الفلوس موجودة. والله العظيم امي. ما يا وليدي الا متشهيه غير الكرعين بغيت ناكلهم. نجيب لامي الكرعين مال فاش عندك الراس موجود. تاكلي فيهم جغدين انت وياه. ايوا الحمد لله ولدي غادي يغديني الكرعين اليوم، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ايوا راه حيت فلوس الكرعين موجودين. يا موتو كل شيء موجود الحمد لله. وامي وادخلي في حالاتك، راه هادو شنو نبقاو ديما حنا على هاد الحال. زيدي دخلي اختي الله يخليك، هادو راه موالفين الشوهه. ايوا كول اختي الكرعين، فلوس الكرا راه ما كاينينش. كاين شي شوهه قدك؟ كاينه شي مرا بحالك؟ مال اختي ما عجبتكش؟ بلاتي خليني ندوي بارك الله فيك، حرماني من ولد ولدي ما نشوفوش. ايوا يا لالا الا ما عجبكش هادشي سيري زوجي ولدك اللي ولد لك الولاد. ايوا يا لالا انا غادي نجوج ولدي ونعاود نطلقو، ونجوج ولدي ونعاود نطلقو، ولدي يا لالا باقي يولد ويعاود ويفرخ الحمد لله. ايوا موتي يا لالا تقلعي. علاش نموت؟ يا سيدي تاتي عاودي بالك هاد شي تزويجه. سيري تاتي باقا صغيرة سيري. تا نخرج القراية واش غنبقى مقابل هادي؟ سيري في حالاتك، سيري لالا الله يسهل عليك. سيري عطاك الدل. ويا سيري سير. على الله وعليكم اش غدير؟ وهادشي اللي سلط عليا الله في مكتوبي، هاد المصيبة اللي صابتني. يا ربي دير ليا تاويل ديال الخير يا ربي. شنو هو السبب ديال المشاكل اللي بينكم بين عائلة عيسى بالعربي؟ نعم سيدي، هما كانوا واخدين خواتاتي بجوج. اختي سميرة ولدات ولد، واختي ناديه ما ولداتش. من بعد عامين اختي ناديه طلقها راجلها. ملي طلقها راجلها اختي سميرة ناضوا لها المشاكل مع مات راجلها وراجلها، طلقات حتى هي، ومن تما بداو المشاكل بيناتنا. نعم نفسي شوية نفسي. الله يشد عليك، شربي لك الشربه ان شاء الله. بسم الله. شوية شوية عندك. بسم الله وصلوا على النبي، وصلوا على النبي، واجي عند خالتي، اجي عند خالتي. شنو خويا شنو الناس؟ خالتك عقوبة لشي وحدين يديروا نفس وينوضوا يولدوا ولادهم كما ولد ولدي عيسى وليدو. صافي امي الطاهرة راه طيبتيني بالمعاني، راه عرفتي راه ما بقيتش نقدر نستحمل. انا علي كاينه كنقولها ما كان معني شي. مالك يا اختي نوضي ولدي مع ولدي سالم، واش هو غيبقى بلا ولاد؟ واش انا بيدي؟ راه داكشي بيدي الله سبحانه وتعالى، علاش كتقولي لي هاد الهضرة؟ هاكي اختي هاكي. عارف شوية عليها. ايوا راه خصك تنوضي تولدي مع ولدي، ماشي يبقى وليدي ضايع ليا بلا ولاد. هاك والله الا حرام عليك امي الطاهرة، حرام عليك. واش هي بيديها؟ شدي شدي وسكتي، شدي بشوية على الدري. لطيف لطيف. حسيبي ربي. سالم خصك تشوف لي حل مع امك، انا ما بقيتش قادرة على الهضرة ديال السم ديالها. مال امي مالها؟ مال امي؟ باغا ليا الخير، باغا مصلحتي، باغا ليا الولاد، مالها؟ واش غندير لك انا؟ لا انت ولا هي معاك، وليت راه داكشي ديال الله سبحانه وتعالى. ومال اختك ولدات مالها؟ وسبحان الله مال اختي انا ولدات، واللي كدير فوقك انت شنو ندير انايا؟ لا لا اختي، لا لا عائلتنا ما فيها حتى واحد عاقر، وبلا مارا خويا والد مع اختك. ياك؟ اييه. وخويا انا تانايا سبحان الله اختي راه تا هي راه والده مع خوك، وحتى شي واحد عندنا في العائلة ما عاقر. ايوا اش نديرو؟ شوفي غادي نبقى صابر تانعيه، سمعتيني؟ وغنطلقك ونتزوج، ما بقيتش باغيك. ياك اسال. ايوا سيدي الله يهنيك واربح بها الدار، وانا خارجه لك منها وغادا لعند امي. الا كانت عندك النفس ديريها، دابا نلقاك عند امك. والله الا رجعت لك لهاد الدار سالم. بشوية عليك، هادي هادي امي. سيري اختي عند امك، اش كتسناي؟ دابا موجده لك بسطيله مع الخليع. راه حيت انا مولفه في دارك ومولفه البساطل ومولفه الخليع والخابيات، راه مخلياهم في الكوزينة. سيري سيري، الماء الشطابه تلقى على البحر. سمعتي هاد المعيار وهاد الحالة اللي دايرة مالها؟ وليده هاد المراة ما بقى بينه وبينها والو، طلقت وسالينا. الله السلامة والخير. سيري وليدي انا راضية عليك، سيري وليدي انا مفرشاك بالرضا ومغطياك بيه. سيري وليدي انا بغيت لك وليدي بنت الناس اللي تهز بيك وتهز بيا وديرني عمامه. فوق راسها. هادشي اللي بغيت، ايوا ارتاح شي شوية. الله على راحة الدنيا غادا ترتاح. ياك شتي بعينيك، شتي بكلشي، شتي امك كي شاده الضد مع اختي. بيناتهم الله يرحم باك. كيفاش بيناتهم؟ دابا انت كتحامي عليهم. يا لاله مرتو هذيك يدبر راسو معاها. امك هي جبادة العوافي. امي جبادة العوافي؟ وما انتي واختك امك زينات تبارك الله. ياك عيسى. ايوا اسمعني نقول لك مزيان، والله يبقى خوك يجري على اختي ولا يطلقها، والله لا بقيت لك في هاد الدار. تي لا خرجتي من هاد الدار غيطفى الضو، غادي نبقاو بلا اكسجين. ياك عيسى. ايوا واخا. انوض، انت ما عندك قرايه اليوم؟ قاري الصباح. قاري الصباح؟ نوض نوض نوض، انت داير مصهطب بحال تقول بيت سهران، بيت شاد الماء. ويلي ديما مالك؟ انت مالك على السرير كتبكي؟ سالم حلف عليا قدام وبهدلني حتى يطلقني. وعلاش؟ يا تصيب دابا كاع الغيرة العبابيه، دابا حيت شاف اختك ولدات داكشي علاش؟ لا يديرها ليا ندامه، انا اللي درت هادشي لراسي. الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق. انت اش من زوره، اش من زوره؟ كاينش اللي يجيب لينا الدل قدك، غنمشي نفاريها معاهم دابا انا. اجي اجي، فين غادي؟ غتبرك الارض وديها في قرايتك وخليني مني ليهم، انا اللي عارفه ليهم، انا اللي غادي نمشي ليهم. انا غنشوف. انت راجل، انت اللي ما راضيش باللي قسم الله. وانت مرا انت تيديري ولادك حطيهم حداك واختك ضحكي عليها. شكون قال سيدي بلا العيب منك انت ماشي من اختي؟ جمعي فمك، جمعي فمك ولا نوض نصفق معاك. شنو هو؟ ايوا جربوا ديرها وتشوفي لا ما دخلتك للحبس. تدخلي الحبس؟ ياك ما ناوية تاتي تلحقي على اختك، هي اللي درتيها. ها قولي يا لاله مولاتي، انت اللي مشعله العوافي ما بين بناتي ورجالتهم. بسم الله الرحمن الرحيم، العوافي راها شاعله في جليلك. على هادو شكون هما؟ رجالاتهم هادو، راه ولادي ولدتهم وكبرتهم رديتهم، انا اللي رديتهم رجاله. ايوا كبار، انت اللي والده الولاد في هاد الدنيا. ايوا لاله الا كانوا ولادك ربحي بيهم، وانا اختي غادي نتبعها. ايوا اختي هي اللي درتي نفس وتبعتي اختك، اش كتسناي؟ واخا، ايوا لاله غنديرها لك على قد فمك. الماء والشطابه تلقى على البحر. ياك ما قالوا لك دارهم راه طافيين الكانون ولا ما عندهم ما ياكلوا، الخبز راه عامل يحفظ الزناقي زيد قدامي. اي الله عتبتيها مع باب العتبة ديال الدار لا عمرك رجعتي لها. شتي سيدي، الا كنتي ولد ميمتك بلاش منك. هضري مع بنتك اش كتقول؟ ايه عندها الحق، الا كنتي ولد ميمتك ابرك حداها، حس بالدفا راه كاين تبوري على برا. اختي العافية الله يحفظ، سيري الله يلقيها لك. سيري وليدي، اش غنقول لك، الله يجيبك شي بنت الناس. صافي الوالدة صافي، الله يسترك. ارتاحي ليا انت وخوك، انا راضية عليك انت وخوك. ومن بعد؟ من بعد نعم سيدي، فاش طلقوهم تزوجوا وبداو كينوضوا المشاكل ما بين عيالاتهم الجداد وما بين خواتاتي وامي. خاصني ولدك مزيان، انا ولادي جوجتهم واللي عطى الله عطاه واللي زلق جا على عين كفاه. ايوا الله ياخذ الحق في الطلاق، هادشي اللي غادي نقول لك. اما هذوك البنات ديالك غير سيري قلبي لهم على شي رجاله، وزيدون رجاله ما بقاوش باغيين يتزوجوا وبقاو واحلين فيك تم. والله الا ضحكتيني. ايوا بناتي بزاف عليك، بناتي تبارك الله عليهم وصلى على النبي، وبغيت مولانا يحجبهم، راه جايباتها حداقه وجايباتها زين، والمخير في الرجال يتمنى بناتي يديرهم في قاع دارو. يا ومنين منين الحداقه؟ قال لي شكون شكار العروسة؟ قال لي امها وخالتها. لا سيري سيري، شتي عافق قص بناتي هي اللي غتديرك بالعمر. واش دابا عجباتك هاد الحالة مخليه انا هي هنايا ونازلة هي؟ انت حرام في عيله كتسمعين. راه كلي كنغلي يا سامية، كلي كنغلي انايا. حيدي حيدي والله بغيتي تنزل لك، انا نازله انا نازله. صافي زيدي حيدي اختي. شوفي سميرة يلاه نزلوا ليها. شنو تنزلي لها؟ سيري تريحي. علاش ما كانش ديري فمك لتحت؟ انت واش ما تقلبي لي على الحبس؟ سمعتي بعدا اش قالت ليها ولا شنو؟ سيري تريحي. سير سحي بنت راك الله يحفظك. يا ودي راه امك مفرجين عباد الله فينا. انت سيري تريحي، واش ما تقلبوا لي على الحبس؟ امك لتحت وحنا هنا. سيري تريحي. واش ما عندكم ما يدار غير حنايا؟ وسيروا ديوها في راسكم، عطونا باتساع شي شوية. وسيري قلبي لك انت على شي شغل، اما حنا بزاف عليك، انت اللي لقيتي لينا من الحساب. انا لالاك وبنت سيدك وبزاف عليك، فهمتي؟ ولا ما عطيتينيش باتساع غادي نوريك شنو كان سوا لا انت ولا بناتك. انا سيري سيري سيري، انا راه ماشي من سهمك، سيري قلبي لك على شي جريه جريها سيري. اخ شوفي فيا طيريني. الشريف الشريف، اشتي فين ما نجي انايا واخا الدوش، انا على الشيطان فين ما نجي نلقاك مضربه مع الوالدة. وانت اللي بقيتي دير اخويا ما دار خوك، خرج لينا حتى مرتك تبع فينا المعيور، هي اللي بقات. ما تخافيش، كنتسناها نتقاد انا وبنتك، وديك الساعة ندير داك الشيء اللي قلتي. واش شادك؟ راك تعطلتي، غا ما ديرش لينا داك الجواج ديال جواج المنحوس، ما هي مراة مجوجه ما هي عروس. غير تهناي، بنتك راه طلقات والبرا ديالها راه في دار القاضي. سير وليدي، انا راضية عليك، انا مفرشاك بالرضا ومغطياك بالرضا. الله الوالدة، الله الوالدة، تهنينا منهم. الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق، هذا وجهي عليكم، الله ياخذ فيكم الحق. هاي امك جات، اش باغي نمشي؟ فين هي يا عافية ولا كنت كي شكون اللي غادي يديها؟ والله لا والله لا كنت بلاتي. شو هذا دابا؟ هادشي اللي باغيين حنا مولفين دايما سابينا دايما. هذا جهد عليكم، هذا جهد عليكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. ريح من الشوهه، ريح. مالكي خلينا نهد المالكي، علاش اللي خليتينا حنا هنا وراك وهبطتي انتيايا؟ خليني نهبط نتفهم نبرد نيت عرفتيني فيها. اييه خرجي اختي شوهينا داكشي اللي بقى، خنوضي شوهينا حتى حنا البنات جالسين وتمونا جالسة بوحدتنا. على مالهم الناس ما كيعرفوهمش، عارفينهم وعارفين سنونهم، وجهناهم الله ياخذ فيهم الحق. يا سيدي ربي سيري يا الطاهرة، الله يطهر سيدي ربي الارض منك، قولي يمين. صافي نوض جيب الموك تشرب، نوض. اللي خلاك تشعل العافية حدا جيرانكم في دار عيسى بن العربي؟ لا نعم اسيدي، العافية شعلات في وسط طلقوا خواتاتي بجوج. سيد ممثل الحق العام، عندكم شي سؤال؟ نعم سيد الرئيس، السؤال للمتهم: ماذا يقول حول اعترافاته التلقائية بالأفعال المنسوبة إليه أمام الضابطة القضائية، كونه تحوز بسائل قابل للاشتعال والذي كان بمنزل والديه وهو متبقر من الديليو الذي كان قد اقتناه لتخليط الصباغة، وحمل ولاعة من المطبخ وخرج؟ سي سمير، عاود لينا كيفاش درتي حتى شعلتي العافية. واحد النهار دخلت بالليل للدار وبقيت خواتاتي هما كيبكيو. علاش كيبكيو؟ ديك الطاهرة جات شبعات فيهم معيار. ومنين جاك الدوليو باش شعلتي العافية؟ كان عندنا في الدار، كنت باغي نصبغ بيه البيت والكوزينه. اش داكشي في يديك؟ شايكم الدوليو. ولاش بغيتي؟ ما باغاش تصبغي البيت والكوزينه. قول لي بغيتي الصباغه. نوض جبد لنا الصباغه، راه نبدا فيهم اليوم. لا وليدي ماشي اليوم. علاش؟ ولد خويتك اليوم عاد حل عينيه، راه سيمانه هادي هو مريض، وإلا شم هاد الويل هذا غادي تزاد عليه الحال. نمشيو الدريات. مشاو وليدي للحمام. اجي فين غادي؟ غنمشي نعس. عندك تمشي تحل على ولد اختك، يلاه نعستو غادي غيفيق ثاني ويقلب ليا راسي. واش ما غنعسش انا؟ نمشي نعس في الزنقة. واش بغيتي تفيقوا ليا بحال ما نعستو؟ شكون اللي غادي نوض لي كمل هاد العجينة وعرفتي هو مريض. عطا الله فين تنعس. ولا نتوما كتقلبوا على المشاكل، هادو وجه المشاكل. يعني سبب وجود الدوليو عندكم في الدار هو انك كنتي باغي تصبغ به. شوف. ما كنتيش ناوي تشعل العافية؟ لا شوف، العافية ما شعلتها حتى لذاك النهار بالليل. وحكي لنا بالضبط اش وقع هذيك الليلة. يلا غير بيا ولا بيهم حتى نشوفوا شكون اللي غادي يعيا ويسلم. يلا بلا حيا بلا حشمه مصيفطين علينا عيالاتهم كيعايروا فينا بالسيف، حيت منا ملي قلنا ليها دير ليهم المحامي باش تجي عليهم ونشدوا دارنا ما بغاتش. والله الا بوجههم احمر ولا ورتينا في دارنا بالحياة. اختي سعداتهم لاقين كلشي فابور، اش بغاو؟ انا بعدا اللي ما بغاش تصرت ليا هو هذاك عيسى اللي عمره ما كلف خاطرو جا دق على ولده سول عليه، زعما يا حسرة البكر ديالو. حيت بنتك ما دارش ليه المحامي باش يخرج ليه القانون الحضانة ديالو، خلاتو بحال هكاك بالسيف. الله يدير ليه يديه في عنقو. انا بغيت سيدي ربي الكريم ياخذ ليا فيه الحق في الدنيا قبل الاخرة. امين. علاش كتناقروا تاني؟ والو وليدي والو، ما كاين والو. طاهرة هادي باينة عاوتاني. طاهرة لا هي بقات على الطاهرة، هضره ولات الطاهرة واتبعوها، ها ولادها ها عيالات ولادها محامين بحال تقول باغيين يقتلوا حنش. كيفاش عيالات ولادها؟ مال هذاك عيسى تا هو تزوج؟ اييه سيدي، حتى عيسى راه عاود تزوج، حيت كيتسحب ليهم راه غادي يفقصونا وحنا ما فايقين ليهم حتى من النعاس. تصور ولاو كيصيفطوا علينا عيالاتهم باش يعايرونا. نوض نعسو راه الليل هذا، نوض. سير اخويا انت تنعس، انت اللي صباح تقرا. ما كذبتيش تابعنا. والله ما كذبتي. سير وليدي تنعس، نوض نسخن لك حليبه. حليبه وجه الحليب، حيت هي انت اخويا اللي عندك المصارن ديال الحليب. هاد الجوجات ما غيسكتوش. سير راه مبقى عندهم ما يدار. سير وليدي انت اللي عندك ما يدار، سير راه تبعك قرايتك الصباح، سير تنعس با سير. تخرج العينينا معايا انا. ايه شوف عندك دوز الحليب ديال الولد. والله الا وجهك صحيح، الحليب كان تيجيب لي فيه باه. باز اختي باز، والله الا باز. نوض قاعد يجيب لي شي منطقة نجبد رجلي عييت. كتشوفيني هي انا اللي نتسخر. سير بركة من الهضرة وانت عاد تنقري، باش دير بحال شي شارفه. سميرة جمعك جوج. بعدي مني. نقصي شوية نقصي شوية، انت كنتي من داك النقر على خوك ويلي. باش الله ينوض حرش، ماشي يبقى بحال هكاك. لا حرش العسي تفرخي معاه، عطية الحليب. وعلاش كنتي ناوي ملي شعلتي العافية؟ انا شاف ما كنت ناوي على حتى شي حاجة. انا ملي بان ليا صداع كثر في الدار ما صبرتش نشوف امي وخواتاتي كيتبادلوا قدامي وانا ساكت. ما بغاو يديروا معنا حتى حل، حتى فلوس الكرام ما بغاوش يعطيهم لينا. وهكذا صب سمير بن علي السائل فوق صناديق خشبيه قرب منزل عيسى بن العربي واشعل النار ثم اختفى، وقد تدخل الجيران وتمكنوا من إخمادها. جاوب. لا أنا سيدي ما شعلتش العافية. ما شعلتيش العافية. سيد ممثل الحق العام، عندكم سؤال آخر؟ نعم سيدي الرئيس، سؤال أخير للمتهم. لقد أنكر أمام مجلسكم الموقر الجرائم الخطيرة المنسوبة إليه، مؤكدا أنه لم يضرم النار في شيء غير مملوك له. السؤال: لماذا فر من مسكنه بعد حضور الشرطة لعين المكان، أي مكان الجريمة؟ فين ما كتشكوا شكون يكون شعل العافية قدام داركم؟ اش غنقول لك اسيد ال commissaire، انا شاكه في هذاك الزطي والنح هو اللي يكون شعل لي العافية في داري. هذاك سمير اتقي الله، علاش الله طار العيش شوية. سمير هو امه واخواتاتو ديما كيعايرونا وديما مخاصمين معنا وديما كيراجمونا معيور. نعم سيدي، وهذا نعم سيدي هو الشاهد اللي شافوه بعيني هو كيشعل العافية ودخل لدارهم هربان. هذا هو الشاهد. شنو هو الشاهد؟ اي نعم سيدي. هانيك الكارت ديالك. اييه تقرا سيدي. ها هي. نعم سيدي. قول لي. نعم سيدي. انت كنتي هنا من شعلت العافية؟ اييه. وشفتي شكون شعلها؟ اييه وبعينيا هادو. شكون هو؟ سمير ولد علي وهضرهم. نعم سيدي. جاوب. علاش هربتي؟ هربت نعم سيدي حيت خفت. كيفاش خفتي؟ ولكن اللي ما كيديرش ما كيخافش. انا خفت على مستقبلي، انا باقي كنقرا وهذا العام يلا عندي الباك. سيد ممثل الحق العام، عندكم سؤال اخر؟ لا سيد الرئيس. الدفاع المتهم، عندكم سؤال؟ نعم سيد الرئيس، السؤال لمؤازري. صرح امام المجلس الموقر ان هناك دعاوي قائمة بين عائلته وعائلة عيسى بن العربي اللي شعلت العافية حدا دارو. هل هو طرف في احدى هذه الدعاوي؟ جاوب. واش كنتي عمرك طرف شي دعوه من الدعاوي اللي كانت بين العائلة ديالك وبين عائلة عيسى بن العربي؟ لا نعمس، انا بعيد على هادشي. الصداع والمحاكم كان غير بين خواتاتي ودار عيسى بن العربي. دفاع المتهم، عندكم سؤال اخر؟ لا سيدي الرئيس. ناديو على الشهيد سعيد بالكبير. اسمك، اسم الاب، اسم الام، العمر ديالك، الوضعية العائلية، المهنة والمقر السكنة ديالك. اسمني سعيد بن الكبير، وبا اسمه الكبير بن علي، وامي اسمها رقيه بنت عمر. كنسكن في شارع النور 12. شحال العمر ديالك؟ العمر سيدي 56 عام. انا طالب من عاشو، وكنسكن حدا جيران سمير بن علي والسي عيسى بن العربي. انت مزوج ولا ما مزوج؟ لا سيدي مزوج وعندي ولد. عندك قرابة ومصاهره او عداوة مع واحد من الاطراف؟ لا. ما عمرك كان عندك سوابق قضائية؟ لا سيدي ما عندي حتى شي سوابق. واخا، هز يديك اليمنى وقول اقسم بالله العظيم انا اقول الحق. اقسم بالله العظيم تنقول الحق. واخا، اشنو كتعرف حول هذه القضية؟ نهار 12 سيدي في شهر واحد، ما بينا ما علينا، في 8 ديال الليل تنسمعوا الغوات والخصام في دار سمير مع السي عيسى بن العربي. الغوات والخصام بحال ديما هما كيتخاصموا. خرجت كيبان لي سيدي سمير تيجمع الكارطون والصنادق، شعل فيهم العافية وهرب. جاو الجيران وعيطنا على الجيران، كون ما الجيران سيدي كون شعلت العافية في دار السي عيسى بن العربي. سيد ممثل الحق العام، عندكم سؤال؟ نعم سيد الرئيس، السؤال الشاهد. صرح أمام المجلس الموقر أنه عاين المتهم يضرم النار عمدا. السؤال هو بماذا أضرم النار؟ وبطريقة أخرى كيف ارتكب المتهم هذه الجريمة؟ جاوب. شتي انت باش على العافية؟ شي قرعة سيدي فيها شي ماء، الله أعلم واش essence ولا ما نعرف، وشعل العافية وهرب. اش دار هذا المسخوط الوالدين؟ اش دار؟ وعيسى وسلم واحد خو العافية. فاش شعل العافية قلتي؟ في الصنادق والكارطون وداك القش وداك الشيء. سيد ممثل الحق العام، عندكم سؤال اخر؟ لا سيد الرئيس. دفاع المتهم، عندكم سؤال للشاهد؟ نعم سيد الرئيس. أكد الشاهد أمام مجلسكم الموقر كونه عاين مؤازري وهو يضرم النار عمدا بواسطة زجاجة تحتوي على سائل. لماذا لم تعثر الضابطة القضائية على هذه الزجاجة؟ وحين حضور الشرطة لعين المكان لماذا لم تجد مؤازري؟ جاوب. سيدي هو من شعل العافية هرب وما شدوه البوليس، تدازت 4 ايام على شعل العافية. والقرعه علاش ما لقاوش البوليس؟ هرسها سيدي. شتي هرسها؟ ايه هرسها وهرب. الله يا ربي، الله على رجليا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما حشمتيش؟ ها انا قاعدة نشم شوية تاع الهوا وبنتي باركه تلوحي عليا في الشطيبه في الوسخ وباز باز. يا من تهافيك، من تهافيك يا الزميطه نهار العيد، كشتي انا عام مسوقاك ومدخلاك لدماغي. وين كون شتي انا؟ يا بقاي تحكي عليا وتحكي عليا تنصيفطك الحبس بحال ولدك، صافي؟ يا الله ياخذ فيك الحق وياخذ الحق في الظالم اللي كان حيله وسباب. اسمعي لاله خديجة، بلا ما تبقاي تسمعني عليا، بارك الله فيك. انا راه شهدت بداك الشيء اللي شفت وسطان بك. اش شفتي؟ باز، نتوما كتشهدوا على داك الشيء اللي بغيتو. الله يديها ليكم. الحمد لله. يا فينك عيسى وليدي؟ فينك سالم؟ احياني. بوسعيد. اهلا اهلا، كي داير حاج؟ مصور غادي اودي غير ال marché نقضي شي غرض ورجع دغيا. بوسعيد. نعم. ولد خديجة اللي كان هربان مالو؟ قرقبوا عليه سوارت الرباح تشد. هاكاك داكشي علاش ملي كنت دايز من حدا مو سايرة تمعني عليا وانا كنسمع وتسمعني الهضرة. الله يهديك ابا سعيد، شحال قدو كاع يبقى هربان؟ 4 ايام، 4 ايام طاروا عليه البوليس. والله الا عبروا عليه، وخليها سيدي باش يتربى باش يعرف شحال العافية بشحال كيطيح. السلام عليكم. الله يعز الحكام. السلام عليكم. السلام ابا سعيد، بسلامه. دفاع المتهم، هل من سؤال اخر؟ لا سيدي الرئيس. على الشاهد الجلوس مع العموم. الكلمة للسيد ممثل الحق العام. السيد الرئيس، السادة المستشارين، توبع المتهم سمير بن علي من أجل ارتكابه جناية إضرام النار عمدا في شيء غير مملوك له طبقا للفصل 581 من القانون الجنائي. سيد الرئيس، السادة المستشارين، يستفاد من محاضر الضابطة القضائية أنها أشعرت بضرورة الانتقال لشارع النور من أجل نشوب حريق، وعند الانتقال إلى عين المكان وأثناء المعاينة تبين على أن حريقا نشب في صناديق خشبية وضعها المتهم وأشعل فيها النار قرب منزل عيسى بن العربي، وأن الحريق تم إخماده من طرف الجيران. سيد الرئيس، السادة المستشارين، لقد اعترف المتهم أمام الضابطة القضائية وأنكر المتهم المنسوب إليه أمام هذه النيابة العامة وأمام مجلسكم الموقر. هذا الإنكار لا يقصد من ورائه سوى التملص من المسؤولية الجنائية، وتفنده تصريحات الشاهد سعيد بن الكبير أمام مجلسكم الموقر. وحيث إنه الحالة هذه تبقى الأفعال المنسوبة للمتهم ثابتة في حقه ثبوتا كافيا، مما ينبغي معه الحكم على المتهم بأقصى العقوبات. ولمجلسكم الموقر واسع النظر. الكلمة لدفاع المتهم. سيد الرئيس، السادة المستشارين، أقف أمام مجلسكم الموقر مؤازرا سمير بن علي المتابع من قبل السيد وكيل العام لجلالة الملك من أجل جناية إضرام النار عمدا في شيء غير مملوك له طبقا للفصل 581 من القانون الجنائي. سيد الرئيس، السادة المستشارين، لقد أنكر مؤازري أمام المجلس الموقر ارتكابه جناية إضرام النار عمدا، ونحن نعلم أن الأمر يتعلق بقضايا الجنايات التي لا تكون الإدانة فيها إلا عند وجود اعتراف صريح بجلسة المحاكمة، وليس ما ضمن بمحاضر الضابطة القضائية. سيد الرئيس، السادة المستشارين، بالرجوع إلى محاضر الضابطة القضائية ضمن فيها أن السبب النزاعات بين عائلة مؤازري وعائلة عيسى بن العربي ليس فقط بسبب الطلاق، طلاق أختي مؤازري، بل السبب الرئيسي كون المنزل الذي يسكنه عيسى بن العربي وعائلته هو في ملك والد مؤازري، وأن هذا الأخير قبيل وفاته له عدة دعاوي مع عيسى، واستمرت الدعاوي مع زوجة المرحوم، دعاوي أداء واجبات الكراء. وسينا معاهم حتى يخرجوا الجيران ونتشوهوا، عاد يخرجوا يتشوهوا. سالي انت حنا ريوسنا. تصعب هذا طبله بندير راه حيد صاحبي بعدوا من تقرب ليا. مالكم لاش جايين على الصباح ياك لاباس باغيين نتخاصموا؟ حنا ما جايينش نتخاصموا. ايوا لاش جايين مصبحين عندنا ياك لاباس؟ اش كاين؟ فلوسنا واش ما بغيتش مرقوا؟ قال لي وجهه ديال المرقه. اش من فلوس؟ كيفاش اش من فلوس؟ اويلي ما ناويش تعطيونا فلوس كرانا، راه تجمعوا عليكم شلا فلوس ولا ناويين تاكلونا؟ كرا ايه المخزن. كتعرفي المخزن؟ ايه كنعرف المخزن. وسير تا يحكم لكم المخزن ديك الساعة جي نتفاهم. هذا هو كلامك الاخر. المخزن كاين شي واحد يقول المخزن شي حاجة يقول لكم المخزن. واخا يلاه وليدي يلاه، هادو راه وجوه الشر. خرج عينك طردقهم فيها، هادشي اللي كتعرفوا دير. سير وليدي سير سير تصب راه ما تبدا على والو. سير سيرها في حالاتك، امشي في حالاتي انا، سير عطيني اتساع. ايه سطي والنح بقى كطريطق عليه تما. سطي والنح ودني منك، راه قالك العود اللي تحقر هو اللي يعميك في عينيك. سيري الله يهديك، وسيري انت غطردقي انت وياه بوحدكم. جا الشرع يا لطيف. ودعاوي إفراغ قدمه والد مؤازري قيد حياته في مواجهة عيسى بن العربي. وقد صرح مؤازري بهذه المحاضر، أي محاضر الضابطة القضائية، بأنهم يتعرضون غير ما مرة للعنف من طرف جارهم عيسى، مع أن هذه المحاضر ضمن فيها أن الخسارة الناتجة عن الحريق ليست ذات قيمة معينة. سبق لكم دعيتوا عيسى وخوهم على الكرام؟ لا حنا ما عمرنا دعيناهم. الوالد الله يرحمه اللي كان مدعي معاهم على فلوس الكرا. ملي مات باك شنو وقع؟ مات هو الله يرحمه وخلانا حنا في صداع، وزادو كملوا طلقوا خواتاتي بجوج. واش هادي السيبه هادي؟ ما سطيش اللي يحكم عليك. نتوما اللي خاصهم اللي يحكم عليكم باش تخرجوا من الدار. واش باغيين تورثوا معانا ولا كيفاش؟ اش خلى لك باك؟ خلى لك الحجر والتراب. علاش ساير دوي؟ سيري في حالاتك سيري. اش كاين الوالدة؟ اش كاين؟ شحال هادي قلت لك انا بعد من هنا وطلق مني ما تقيسنيش. عمرني نشوفك هنايا. اش كاين الوالدة ياك لاباس؟ سيدي مالك يفرع في باب الدار، قال لك دار بواه باغي يدخل ولا ما نعرف. شوف راه تنهضر معاك، تنهضر معاك اخر مرة نشوفك كدور هنا، سمعتي ولا لا؟ هذا راه باب دار با، انا اللي غندير فيه ما بغيت ماشي نتوما. ما بغيتي قرب لي لك انت راجل الله تنقرد لك اليدين مع الرجلين. واش انت واعر؟ واعر. اشرح لي اخويا هذه القضية، لا كرا وبغيت تخرج من الدار، اشرحها لي. انا واعر. دابا انت واعر؟ واعر. انا غنوريك الواعر. يلا تصب. شوف هذاك السطي والنح، ها عرفتي ولدي ملي كتنوض ليه الهشاميه راه ما كيعقلش على راسو اش كيدير. غير الوالدة بشوية لك راه هكا كيجي ال tension بشوية. طلع لي يعني ال tension الله ياخذ فيه الحق. زيدي زيدي زيدي. سير الله يبكيها ليك. اللهم امين. زيدي الوالدة. نزيدو. زيدي. وبارك ربي غادي ياخذ فيه الحق. انت شتي حالتهم كي دايرة الله يستر فيه. هذا هو سبب الخصام معاه من امس. ومن بعد ما شعلتي العافية في باب الدار اش وقع؟ ما عرفتش اش وقع، انا كنت مشيت في حالاتي. على عداوة اللي بيناتكم كل سبب طلق خواتاتك؟ لا شوف، انا اللي خلاني شعلت العافية هما ما بغاوش يخرجوا لنا من دارهم، بغاوش يعطونا فلوس الكرا وحنا محتاجين ليهم. دابا واش انت ما غتمشيش في حالاتك؟ والله حتى غنفارق معاك اليوم بيا ولا بك. يا ربي تصبرني يا ربي. تخرجنا من دارنا سير في حالاتك، واش ما كتفهمش؟ اواش وليتي كتحنك فيا البعلو. انا عرفت الشيطان، انا عرفت الشيطان. الدراري انا عرفت الشيطان. سمير اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. با سعيد طلق الشيطان دخل على الوالدة. سمير وحسن صلاح النبي. والله راه بقات فيك برا. حتى سير تقرانك راه كراري بهم انا. سير خرج صافي صاحبي. واه سلام عليكم. واه راكم جيران زعما. با سعيد راه ما درتش انا على وجه الجوره، راه درت حتى على وجه داك الدم المشروك. ما والله تنفرج انا بحال هذا ناري راه شكال. انا عارف ودير على وجه هاد الدم. يلا بعدا يلا تشرب شي كاس القهوة. يلا شرب قهوة. تخلصها. مش انا بوحدي الشاف اللي وقع لي صدام مع داك عيسى وخوه وامه. شكون اخر؟ امي ديما كتجي لهاديك الطاهرة كتشبع فيها معيور، هي اللي كتجبدها. يعني انت وامك ديما معاهم في الصداع؟ انا وامي وخواتاتي الشاف. امانك على هاد الفيضان باب شوية، مالك جاك العمى ما كتشوفيش؟ انا كنقي حدا باب داري وسختوه ليا. الله اكبر، ولا داركم تكبرتوا عليها كرشكم صافي. معلوم، انا بغيت نعرف علاش مصبحه عليا، واش بيني وبينك شي حاجة قوليها. يلا فاش عينك خرجي ليا قود. ايوا الصباح ديال الله ماشي ديالك، والوجوع علاش تحشموا راه ما بقاش عندكم. ياك اخدي ديج اخدي ديج اخدي ديج، راه والله ما تفرقتي عليا، يا تنوريك العيالات الحرات علاش قدات. ياك ايوا هي دروك ما طلبتي غير الموجود. يا دابا الا ما نمرمدك الله دابا نيت نزليها الساحة، ها هي لا نيت نزلي الساحة، خليني نوريها العيالات الحرات علاش قادين. خليني انا اللي غادي نعطي فيها. الله يعطيك فاش تدعي شوها وجات حشومه. اما اليوم نفرع عليك داك الراس ما بسطل هذا، خليها سلعه. سمير بن لي، اذا كتعترف بانك شعلتي العافية في الباب ديال الدار ديال عيسى. انا شعلت العافية الشاف قدام باب دارنا، وانا كنعترف بانني شعلت العافية، ولكن راه هما اللي وصلونا لهادشي، ما بغاوش يعطونا فلوسنا، بغاو يديروا معنا حتى حل. السيد الرئيس، السادة المستشارين، عقوبة الفصل 581 من القانون الجنائي هي جد قاسية، ومعاينة الضابطة القضائية ضمن فيها أن الخسارة الناتجة عن حريق ليست ذات قيمة. لكل هذه الأسباب نلتمس من المجلس الموقر أساسا القول ببراءة مؤازري، واحتياطيا تمتيعه بأقصى ظروف التخفيف لظروفه الاجتماعية وعدم سوابقه القضائية. ولمجلسكم الموقر واسع النظر. سمير بن علي، عندك ما تضيف؟ لا نعم. المحكمة ستنسحب للمداولة. بعد أن تتبعنا القضية، توبع المتهم من قبل النيابة العامة من أجل جناية إضرام النار عمدا الأفعال المنصوص عليها وعلى عقوبتها في الفصول 581 من القانون الجنائي، الفصل 581 من القانون الجنائي، وجناية إضرام النار عمدا العقوبة هي السجن من 10 إلى 20 سنة. ملف مداولة لهذه الحلقة، اقتنعت المحكمة بأن الجرائم هي ثابتة في حق المتهم، وقضت بتمتيعه بظروف التخفيف لظروفه الاجتماعية وعدم سوابقه القضائية. لكل هذه الأسباب قضت المحكمة بمؤاخذة المتهم من أجل ما نسب إليه، وحكمت عليه ب3 سنوات حبسا نافذا. إلى هنا تنتهي هذه الحلقة، إلى اللقاء في الحلقة القادمة إن شاء الله ومع قضية أخرى.